سلام البنات، كي راكم؟ انا راني غاية الحمد لله. اليوم غادي ندير معاكم وصفه الخبز بالزيتون وزيت زيتون ان شاء الله. المقادير غادي نحط لكم في صندوق الوصف باش تفهموني. هنا عندكم كاس سميد رطب، هنا عندكم كاس ونص فرينه، ونزيدو هذا نص تاع الفرينة الشيرات، نزيدو مغرف كبيرة تاع سكر هادي، ونزيدو مغرف تاع خميره. voilà، نخلطو ونزيدو هنايا 3 مغارف كبار تاع زيت زيتون، هكا 3 مغارف كبار تاع زيت زيتون، 1 2 3. voilà، لا نسحقهم انا. نكملوا مع بياض بيضة شيرات وحده، وزيتون مقطع كيما هكا en rondelles، راكم تشوفوا هكا. voilà les filles، ونخلطوا بال pétrin شوية ونقطع. وهنايا pardon، هنايا نخلط بال pétrin كيما هكا. من بعد الشيرات نزيدوا لها كاس الا ربع تاع ماء دافي، هاكا يجي. bon، نقعدو نخلطو غير بشوية، تحطوه شيرات. نسيت الملح وزدت هنا شوية تاع فرينه parce que الفرينة تاعي تشرب، donc الماء قعدوا تزيدوا غير بشوية باش ما يغلبكمش. انا شوية غابلي، دوك نزيد شوية تاع الملح هكا parce que زيت المالح. ايا ونعاود الشيرات نخلط كيما هكا تخدم مليح. alors الشيرات حبس ال pétrin، هذا هو القوام تاع العجينة، تجي كيما هكا، تجي شوية متلاصقه الشيرات كيما هكا. معليش تخلوها متلاصقه باش la pâte، باش العجين يجيكم شوية خفيف. donc voilà، donc تخلوها هكا ت reposer واحد 10 دقائق، واحد 10 دقائق، واحد 20 minutes. كيما انا عندي شوية كوزينه حامية، دوكا نتيا وعلى حسب ال climat اللي عندك في الكوزينة تاعك. كيما انا غادي نخليها واحد هكا 10 minutes حتى 20 minutes، après نولي معاكم. شوفوا الشيرات باش نكمل معاكم. انا درت في يدي شوية تاع زيت الزيتون وغادي نقلع كاع هذاك العجين اللي راه لاصق كيما هكا، نقلعه سي داك العجين كاع نقلعوه الشيرات. bon راهي مليحة. شوفوا la pâte كيفاش تجي، القوام تاعها يجي vraiment تجي لاصق لاصق، تشوفوا فيها كيما هكا. باش نبدلها لكم. voilà، جبت ال pétrin. donc voilà الشيرات هكا تجي la pâte. شوفوا كيفاش تجي vraiment خفيفة. واللي بغات دير المقادير دوبليهم، شغل اللي بغات دير بزاف دوبلي المقادير. donc خلوها كيما هكا هكا وغطوها وخلوها تخمر ان شاء الله. دوك مين تخمر نولي معاكم. الشيرات شوفوا c'est bon طلعت. غادي ندير يدي هنا، ندير هنا شوية زيت الزيتون هنا à peine هكا، شوية نحطها باش ما يعرفكمش. وهنايا تخرجوا هذاك الخبز ديغازوها مليح كيما هكا. voilà les filles، شوفوا وتحطوها هنايا. شوفوا الشيرات تبغوها غليظة غلظوها، تبغوها رقيقه رقوها، نتوما وعندكم le choix في الخبز تاعكم. parce que après غادي يزيد تطلع لكم، ما تنسوش ثاني داك الخبز كل واحد كيفاش يبغيه، كاين اللي يبغيه رقيق كاين اللي يبغيه غليظ. وتكملوا كيما هكا. donc les filles نكملوا la recette. هنايا عندي زيتون مقطع، نحطو هنايا هكا زيتون مقطع هنايا هكا، تدخلوه تحطوه كاع partout. ومن بعد الشيء تجيبو هنايا jaune d'œuf هذاك تاع اللي بلادنا على blanc d'œuf، ديروا شوية فيه شوية تاع الماء هكا باش تجيكم une belle dorure. ايوا تقعدوا تفوتوا كيما هكا، تفوتوا كاع الخبز تاعكم. après زيدوا لها الزريعه جنجلان، تبغي ديري زريعه، تبغي ديري كسموه سانوج، نتيا وعندك le choix تاعك. donc هنايا من غادي ندير هكا البيض الشيرات، قلنا نزيدو فيها هكا شوية تاع الجنجلان ولا اللي عندك الزريعه ولا. Après تخلوها تاني ت reposer تاني 10 minutes وندخلوها في ال four على 180 degrés وطيبوها. Voilà les filles, donc هذه هي الخبز تاعي. من غادي طيب تشوفوا كيفاش يجي شباب وهشيش وبنين. انا نبغي الشيت ناكلها مع زيت الزيتون صراحه. زعما الله تبغوا الصحه. تبالي اليوم ما كان اللحم لا والو، هذا مع زيت الزيتون هي ça y est. Bon, هذه هي. هنا عندي شوية تاع سانوج شيرات، غادي ندير هكا هكا غير من الفوق، حاجة خفيفه، ما كاش كيما السانوج. كنت غادي ندير جلجلان، اخي قلت لا، السانوج يمد يشهي اصلا مليح. Déjà كمل، ما باقيش بزاف، بقيت نزيد نشوي. Donc voilà les filles, خلوها ت reposer 10 minutes ودخلوها في ال four على قلنا 180 degrés. Voilà les filles, خبز طابلي، شوفوا كي جا محمر، الله الله. شوفوا، اللي تبغي زيت زيتون تدهنه بالفوقه. انا كثرت شوية parce que نبغيه بزاف، نبغيه كيما هكا مشخشخ بزيت زيتون. دوك غادي نقسم معاكم هادو les filles، نقسم معاكم الخبز كيفاش. Les filles، شوفوا la recette، ما شاء الله ناجحه، ماشي يابس، مفشفش، يجيكم كيما هكا شباب. شوفوا هنايا من يبرد يولي غاية parce que دوكا شوية سخون. قلت لكم اللي تبغي زيت زيتون دير من الفوق، ما تبغيش ما ديرش. Donc les filles، هذه هي la recette تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم. الى هاد الوصفة عجبتكم خلوا لي j'aime، commentaire، وسيوها وقولوا لي كي خرجت لكم. ان شاء الله، سلام.